أعزائي المشاهدين، لاباس عليكم؟ جيت اليوم نقدم لكم واحد لو غاطو اللي كيجي رائع جدا. كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. المقادير وطريقه التحضير: عندنا 4 ديال البيضات، عندنا كاس الا ربع ديال سنيده، عندنا كاس وربع ديال الدقيق، وعندنا واحد القبيصه ديال الملحه، كذلك عندنا واحد الساشي ديال الفاني، وعندنا واحد خماره. كذلك كناخذوا البيض غنديروه في الاناء في الطراب الكهربائي. وها نتوما معايا نوريكم الطريقه. كيف ما كتشوفوا معايا هنا في الطراب الكهربائي او الباط او اللي عندها الباتور، كناخذوا 4 ديال البيضات كنديروهم، كنضيفوا عليهم قبيصه ديال الملحه كتصحح لينا الذوق. كذلك كنضيفوا عليهم كاس الا ربع ديال السنيده، وكناخذهم كنخليه يطرب مزيان حتى كيتضاعف الحجم ديالو وكيتبدل اللون ديالو كيف ما كتشوفوا معايا. المهم انا غنخليه يطرب حتى يتبدل اللون ديالو ويضاعف الحجم ديالو وانا معكم. هنا ملي بدا كيطلع فينا شويه الحجم نضيف معاه واحد الساشي ديال الفاني ونرجعو يطرب لينا مزيان. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا هنا بدا كيتبدل اللون ديالو، بدا كيضاعف الحجم ديالو. انا نقرب لكم. الان هاي هنا طلع لينا لاجينواز ديالنا، ولكن الان غنتاكدوا ان واش طلعت لينا 100% او لا. غنجربوا اننا غنكتبوا بها رقم 8. خليكم معايا. كيف ما قلت لكم اننا غنحاول اننا نشوفوا الكريمه ديالنا واش لاجينواز ديالنا. نتوما كيف ما كتشوفوا كنكتب معاه كيبقى الخط او الكتابه ديالنا كتبقى من الفوق. هنا غادي نتاكدوا بانها ناجحه 100%. اما لا هبطات لتحت انها راها مازال ما طلعاتش لنا. الان غادي ناخذوا الدقيق ديالنا اللي كنكونوا غربلناه من قبل وغنبداو نضيفوه دفعه ما غنضيفوش دفعه واحده باش ما يفسدش لينا لاجينواز ديالنا. نحاولوا ما نحركوهاش بزاف. هانتوما معايا، هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا. الان غنضيفوا الدقيق شويه بشويه وكذلك خميره الحلويات باش انها تجينا غير شويه منفخه. كيف ما كتشوفوا ما غنضيفوش دفعه واحده وباش ما يفسدش لينا البيض ديالنا غنحاول انا من الاسفل الاعلى بهذا الشكل هذا باش ما يفسدش لينا لاجينواز ديالنا. كيف ما كتشوفوا معايا في لا فيديو. ثم نحاول نقرب من الاسفل الاعلى، كنأكد من الاسفل الاعلى باش ما تفسدش لينا لاجينواز وما نفسدوش داك البيض اللي طلعناه. ثم كيف ما كتشوفوا معايا. الان غادي نضيف خميره الحلويات، نضيف داك الدقيق اللي بقى عندي. نكمل باقي العجين او لاجينواز ديالي بهذا الشكل هذا من الاسفل الاعلى كيف ما كتشوفوا معايا حتى تجانس ليا، تعطينا واحد القوام اللي متجانس. ثم كيف ما كتشوفوا كنحاول اننا غير بالمهل باش ما نفسدوهاش. من بعد كناخذ واحد الصفيحه ديال الفرن اللي هي هذه هانتوما كتشوفوا معايا. نضيف فيها هاد لاجينواز ديالي وندخلها الفرن اللي ديجا انا مسخناه. الا كان فرن ديال الضوء على 250 درجه، الفرن الغازي راه ديجا كتسخنيه من قبل. نسكبوا هاد الخليط ديالنا بهذا الشكل هذا على الصفيحه الفرن ديالنا.
كما كتشوفوا معايا. والان نليسيوها مزيان باش تجينا مقاده، ما تجيناش جهه طالعه وجهه هابطه. بالشكل هذا كما كتشوفوا معايا. نحاولوا اننا نقادوها مزيان كما كتشوفوا معايا. في صفيحه الفرن انا ندخلها الفران وخليكم معايا نوريكم باقي الطريقه. معايا هذه هي لاجينواز ديالنا هانتوما كتشوفوا هاد الجهه هكا، وكنحسوا بانها نشفات كنحيدوها. هنا غنحيدو ديك الزوائد اللي عندنا. وانتما تشوفوا معايا نكمل الطريقه ديال التحضير. وجدات لاجينواز ديالي انا قسمتها دوائر بهذا الشكل. انا غنسقيها الان بواحد السيرو. هانتوما قسمتها على جوج كيف ما كتشوفوا معايا. غنسقيها بواحد السيرو. غندير نص كاس ديال السكر سنيده، واحد كاس ديال الماء، وغادي ندير واحد النسمه ديال الحامض او قشور حامضه او نصف حامضه، وغادي نسقيها مزيان. وعاد ديك الساعه نمونطيوها ونقادو لاطاخ ديالنا او الكيكه ديالنا. هانتوما معايا هذا هو السيرو ديالنا. هذا هو السيرو ديالنا اللي قلت لكم. غنضيف معاه طريف ديال الحامض وغنخليوه يغلي مزيان حتى يولي لنا واحد السيرو، ونسقيو به لو كيك ديالنا. معايا الان انايا خديت طبق باش غادي نزينها. خديت الصفيحه ديال التزيين كذلك الصحن ديال التزيين، درتها في لو مول بهذه الطريقه. هذه غادي نسقيها بداك السيرو اللي وجدت ليها. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا غنسقيها مزيان، نشبعها مزيان بداك السيرو حتى تشرب ليا داك السيرو مزيان. كيف ما كتشوفوا معايا ان هذا السيرو هذا كتشوفوا غادي يجي مشبع مزيان بالسيرو ديالنا. وكذلك غادي نمونطيو ليها الكريمه ديالها نوجدوها. غنغسلو مزيان باش ما تجيناش ناشفه. كما كتشوفوا معايا الان اللي بغى يضيف واحد الطبقه مقرمشه يضيفها، بغى يضيف كذلك غير الكريمه من نشا يضيفها. كيف ما كتشوف معايا انا خديت واحد لاموس ديال الشوكولا اللي دايره انا في الكونجيلاتور اللي خصها تبرد مزيان مع واحد كاس الحليب اللي غنطلعوها دابا. وهانتوما غتشوفوا معايا المراحل ديالها. الان نضيفوا لاموس ديالنا اللي غنطلعوها اللي كتكون بردناها من قبل. نضيفوا عليه واحد كاس الحليب وغنطلعوها. حتى تضاعف لينا. وهانتوما معايا غنضيفو الكريمه ديالنا بهذا الشكل هذا ونقادوها مزيان بالسباتول بهذا الشكل هذا. نطيبوها مزيان باش ما تجيناش جهه طالعه وجهه هابطه. ديالنا غنقادو بها مزيان بهذا الشكل هذا باش ما تجيناش جهه هابطه وجهه طالعه. من بعد
بعد ما قديناها الان طبقه مقرمشه. اللي عنده البخالين يضيفوا، اللي ما عندوش انا الان غادي نضيف غير لي بيبيت دي شوكولا وشويه ديال الكونفليكس، ونرشو شويه ديال الشوكولا ديالنا بحال هكا حتى واحد الطبقه اللي مقرمشه زوينه. وكذلك نضيفوا الكونفليكس اللي غادي ندققوا بين يدينا غير واحد شويه بحال هكا، ونضيفوا كذلك بالشكل هذا. كما كتشوفوا معايا. والان نضيفوا عليها الطبقه الثانيه ديالها بهذا الشكل هذا، ونضغطوا عليها واحد شويه بحال هكا، ونسقيوها كذلك نشكلوها مزيان حتى هي كيف ما كتشوفوا معايا. باش ملي نضيفوا الكريمه ديالنا تثبت معانا. نضيفوا الطبقه ديال الكريم ديالنا كيف ما كتشوفوا، نطاليوها مزيان. الان نقادوها ونحيدو الزوائد اللي عندنا. وعاد من بعد نوجدوا ليها الكاناج ديالها اللي غنديرو من الفوق اللي كيجي لامع جدا. ويمكن لكم تخليوها غير بحال هكا وتزينوها ديك الساعه. الزين كيبقى اختياري. هنا ما درتها الليله كامله في الثلاجه. انا غادي نوجدوا لها واحد الكلاصاج اللي كنحتاجو فيه كاس صغير من الكاكاو المر ديال العبار، واحد ربع كاس ديال السكر سنيده حبيبات، واحد كاس ديال الكريمه السائله كاس صغير، وعندنا واحد ربع كاس ديال الماء. في كاسرونه غناخذوا السكر سنيده ديالنا. وكذلك عندي هنا نسيت ما ذكرت لكم، عندي واحد الوريقه ديال الجيلاتين حلال كيف ما ذكرت. غناخذوها غنطويوها على هذا الشكل هذا، وغنديروها في الماء بارد جدا باش تذوب معنا بهذا الشكل هذا. نخليوها تذوب وناخذوا كاسرون ديالنا كيف ما ذكرت، نضيفوا عليه داك ربع ديال الماء ونخليوها حتى تغلي مزيان حتى يذوب لينا داك السكر سنيده. ملي نضيفوه على النار نخليوه يغلى لمده ديال 3 ديال الدقائق، عاد نضيفوا عليه باقي المكونات. كيف ما كتشوفوا معايا الان هي داك هنا كيطلع فيه الغليه، غنخليوه يغلى مزيان مده ديال 3 ديال الدقائق. وهانتوما معايا هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا هنا بدات كتطلع فيه الغليه. اناء اخر غناخذوا الكريمه السائله ديالنا ونضيفوها على النار حتى تطلع فيها الغليه. من بعد ما غلى لينا داك السكر وداك الماء نضيفوا عليه الكاكاو ديالنا ديال العبار. هانتوما كتشوفوا معايا كاس صغير. نمزجوه مزيان، ناخذوا واحد خلاط يدوي نمزجوه مزيان كيف ما كتشوفوا معايا. كيف ما كتشوفوا معايا هنا حتى كنبداو نحصلوا على واحد الكاناج. انا الخليط كيبدا كيتقال لينا، هانتوما كتشوفوا. من بعد نضيفوا عليه ديك الكريمه السائله اللي سخنات معنا طلعت فيها الغليه بهذا الشكل هذا، ونحركوه مزيان كما كتشوفوا معايا.
مزيان مزيان. هانتوما كيف ما كتشوفوا هانتوما راه كيبدا كيعطينا داك اللمعان. من بعد ما دمجنا الخليط ديالنا بهذا الشكل هذا، نخلي واحد دقيقه او 2 دقائق باش نضيفوا عليه الجيلاتين ديالنا باش ما يفسدش معانا. نخليه حتى يبرد واحد شويه باش ما يفسدش لينا هذا الخليط ديالنا. وهانتوما معايا ما برد معنا واحد المده ديال 2 دقائق. الان ناخذ ديك الجيلاتين ديالي اللي انايا تزكتها، نعصروها مزيان من الماء باش ما تفسدش لينا الكاناج ديالنا كيف ما كتشوفوا معايا. ونخلطوها مزيان حتى تذوب معانا، ندمجوها جيدا مع هذا الخليط ديالنا. بالنسبه للناس اللي عندهم ميكسور يميكسيو، وانا كذلك هنا غادي ناخذ واحد الصفاي وغادي نصفيه باش ما يبقاوش معنا دوك الحبيبات او اي حاجه اللي غتبان لينا في الكاناج ديالنا من فوق الكيك ديالنا كيف ما كتشوفوا معايا. كيف ما كتشوفوا معايا الان انا هنايا صفيتها باش ما يبقاوش لي دوك الشوائب، ونضيفها الان على الكيك ديالي. كيف ما كتشوفوا الان انا الان كنضيفها على لو كيك ديالي باش يجيني هابط هنا في الجوانب. عاد نقاد لو كيك ديالي وهانتوما معايا كيف ما كتشوفوا معايا الان انا هنايا كملت. ناخذ رقائق اما فيوتين او كونفليكس او ليكان او شوكولا، وغنحاولوا نديروه من هنا من الجوانب بهذا الشكل هذا. فينيسيون كيبقى اختياري. كما كتشوفوا معايا بهذا الشكل هذا. نتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها وتردوا عليا كيف جاتكم، وما تبخلوش عليا بلي لايك وبلي كومونتير والتشجيعات ديالكم باش نزيد نعطي المزيد المزيد. ونكملوا لا فينيسيون ديالنا. انا ناخذ واحد وريدات صغارين بهذا الشكل اختياريين بهذا الشكل هذا. انا نكون خفيفه على قلبكم ونال الاعجاب ديالكم كيف ما كتشوفوا معايا. بغيت دير هاد الوريدات كبارين او اكثر من هكا راه في الامكان ديالكم. هذا مجرد تزيين بسيط خفيف. كما كتشوفوا معايا كيف ما كتشوفوا معايا الان انا هنايا غناخذ واحد الحبيبات ديال الشوكولا بهذا الشكل هذا ونحاول نزينها كيف ما كتشوفوا معايا. تزيين بسيط جدا، دائما بافكار بسيطه، ما كاينش قوه المقادير. من انها ينال الاعجاب ديالكم كنعاود نكررها، راه بسيط جدا. كيف ما كتشوفوا معايا هذا هو الشكل النهائي ديالها.
كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. والسلام عليكم.